عسلامة، مرحبا بكم على ABC بورصة. اليوم حبيت نعمل فيديو باش نحكي على معناها لو كراش بورسيي اللي صاير وشنو هو يلزم معناها الانفستيسور شنو يلزمو يعمل وشنو هما لي بريكوسيون اللي ياخوهم وشنو هما النصايح وشنو هما لي زوبسيرفاسيون اللي نجمو نعطيهم. فوالا دونك باش نبداو أول حاجة دونك يلزم معناها المستثمر اللي سورتو تنقصو خبرة ولا تنقصو معناتها الإكسبيريونس ما عندوش معناها إكسبيريونس كبيرة sur le marché ما يلزموش معناها يغامر وما يلزموش يبدا يعمل في des achats والا في des ventes dans tous les sens يعني اليوم يشري n'importe quoi sur un coup de tête غدوة يبيع etc على خاطر معناها الميزة اللي تميز السوق معناها سوق الأسهم في البريود هذيا معناتها لو مارشي فينانسيي معناتها لو مارشي بورسيي en général في العالم الكل هي الميزة إنه معناتها لو مارشي est désormais très volatile يعني volatilité كبيرة برشا متقلب ياسر والتغيرات في الأسعار يعني تتبدل برشا ياسر تذبذب يعني اليوم تلقى الفالور عاملة موان 6 غدوة تلقاها عاملة بلوس 12 بعد تعاود تعمل لك موان 8 غدوة بعد غدوتين تعمل لك بلوس 20 بعد نهار تطيح موان 5 دونك سي معناتها سي تري معناتها aléatoire سي تري معناها imprévisible et c'est très risqué كون معناها كونتكست إنه باش العباد تعمل تريدينغ فيه ولا باش تستثمر فيه. باهي. باش نوريكم des exemples concrets مثلًا عندنا تون إندكس دونك تون إندكس طاح معناها من اللي بدات الcrash بورسيي طاح تقريب معناها 16% حاجة من النوع هذايا à peu près باهي. من بعد بدا يطلع من الcreux هذايا من الplus bas هذايا من 6000 بوان presque طلع تقريب معناها 8.6% باهي. نوريكم دونك الvolatilité بعد ما طلع 8.6% من القمة الأخرانية هذيا طاح مس حتى -5% ولا -5.05 à peu près دونك هذايا شنوا ينجم يوريك، ينجم يوريك إنه الvolatilité كبيرة باهي. خلينا ناخدو إكزومبل آخر تاع أسهم أخرى البورصة متاع تونس قاعدين توا من بعد نمشيو للبورصة معناها الأوروبية باغ إكزومبل باهي. شوفوا لهنا مثلًا السهم كارتاج سيمون، كارتاج سيمون من القمة هذيا معناها الأخرى هذيا طاح تقريب 23% معناها من 1.24 لل 0.95 à peu près من بعد من البلاصة هذيا طلع من البلاصة هذيا طلع مس في البلاصة هذي دونك سامحوني دونك باش نقيس هذيا دونك طلع à peu près دونك 21% شو هاذيك الفولاتيليتي يعني طاح ب24 ومن بعد طلع ب21 أوكي. ناخدو مثلًا سهم آخر سهم البيات à titre d'exemple باهي. سهم البيات دونك من القمة هذيا هبط للقاع هذايا دونك قداش طاح، طاح à peu près -22% أوكي. باهي بعد ما طاح -22% من البوجي هذايا ظهرلو باش يطلع ألوغ طلع 21% دونك شو هاذيك الفولاتيليتي مكثرها. من بعد عاود طاح من هنا عاود طاح ب13% باش نعاود نفسر فما عباد ما تفهمش في لي بوجي دونك من البلاصة هذي من الفوق بالكل للفلاش هذايا طاح تقريب 24% ولا 23% من بعد عاود طلع من القاع هذايا طلع للقمة هذايا طلع تقريب ب طلع تقريب ب20% أوكي. باهي نفسخو هاذيكا بعد ما وصل للقمة هذايا عاود طاح لهنا دونك باش نعاودو نقيسها باش تفهمو شنو هما لي vagues اللي نحكي عليهم دونك عاود طاح تقريب 13% باهي. دونك هذيا شنيا هذيا تتسمى معناتها une volatilité معناها anormal معناها إنه سهم يطيح -23 من بعد يطلع +20 بعد يعاود يطيح -13 في ظرف شهر par exemple أوكي باش توضح الفكرة. علاش قلت le trading l'investissement la bourse en cette période elle est très risquée surtout pour les معناتها les non avertis les non expérimentés العباد اللي كي maîtrisent pas la psychologie de trading ils peuvent faire des erreurs معناها لهنا معناها des erreurs fatales برشا تخلويط برشا des stop loss برشا معناتها émotion برشا peur برشا des décisions غالطين دونك هذايا شنوا الموضوع اللي حبيت نجلب انتباه معناها المشاهدين ليه.
باش نمشيو مثلًا لسهم آخر توا هاذوما الأسهم نتاع بورصة تونس ثما برشا راهو هاكا نجم نوريكم au moins 10 ولا أكثر منهم، معناتها اللي يطلعوا من بعد يهبطوا تقريبا 20 وبعد يطلعوا ب15 بعد عاود يطيحوا ب10 حاجات من النوع هذا، نفسكم مثلًا البورصة معناها تاع فرنسا سهم بنك هذايا ناتيكسيس باهي، هذايا لهنا معناها عباد تعمل des margin call وعباد تفلس وعباد تعاود تستغنى وعباد تعاود تفلس وماش في بالها ils ont attrapé معناتها le bon timing وطلع مش هو ومشكلة كبيرة برشا، ها باش نفسّر دونك من هنا كانت في 4,40 à peu près 4,4 € السهم، هبطنا لهنا ل1,47 دونك باش نقيسو لهنا من القمة هاذيا للقاع هاذيا هبطنا يا سيدك بن سيدك -66% حسب التقريب، -66% راهو معناها حاجة كبيرة برشا، باهي خلّينا دونك هاذيك الvague الأولانية، من بعد طلعنا من القاع هاذايا من هنا طلعنا لهنا دونك من الأن معناها 47 à peu près طلعنا ل3.85 خا نقيسوها دونك الديستانس هاذيكا قداش تجي en pourcentage من هنا من البلو با هاذايا دونك حتى كشي لهنا طلعت +161 2 fois et demi à peu près يعني كانت 1.45 مست في 3.85 لهنا sauf que من بعد عاودت طاحت من هنا عاودت طاحت لهنا باش نعاودو نقيسو قداش تطيح هذايا من 3.85 تطيح ل1.83 c'est du 50% moins 52% à peu près باهي غنمشي أنا لهنا ناتيكسيس عاملة لها analyse أنا depuis quelque temps هاكا أوكي باهي دونك ثما un double top على الجراف mensuel un double top double معناتها sommet هذايا l'objectif نتاعو كبير برشا يعني من 750 ل350 et à projeter l'OTA ماذا بيا ما نحكيش عليه l'objectif baissier je vais pas donner des recommandations tac voilà أوكي دونك شوفوا لهنا كيفاش لهنا دونك حكينا على لا فولاتيليتي كيفاش كبيرة برشا وكيفاش خطيرة ياسر، برشا عباد عملت دي مارجين كول في البورصات الأجنبية كيلكو سوا كي تريد لو فوركس ولا كي تريد لي زانديس إتسيتيرا، سورتو لي نون إكسبيريمونتي والعباد اللي تطمع واللي ما تعرفش البيريود هذيا بيريود إكسبسيونيل يفو ميو نو با تريدي فيها على خاطر معناها الميتريز دي زيموسيون دو لا بسيكولوجي في التريدينغ في الوقت هذايا كراش بورسيي كريز سانيتير كريز ايكونوميك على الابواب حاجه صعيبه ياسر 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 دونك الخطا ممكن بصفه كبيره والغلط ينجم يصير اتو مومون ودونك ايفو ميو لي نون اكسبيريمونتي يقعدوا يتفرجوا يتعلموا من معناها البريود هذيا وما يتريديوش دونك ما يتريديوش على خاطر لا مارج ديرور لا probabilité de faire des erreurs كبيره برشا دونك جيسبر تكون عجبتكم الفيديو هذايا وتحل لكم أبواب نتاع دي ريفليكسيون يعني باش تخمموا في شنوا قاعدين تعملوا البريود هذايا في البورصات وكيفاش تنجموا معناتها vous protéger votre capital parce que le capital c'est معناها la chose la plus importante في البورصة على خاطر حماية رأس المال حماية لو كابيتال تجي en priorité قبل ما تخمم في قداش باش تربح دونك قبل ما تخمم في البلو فالو يلزم ديما لا priorité نتاعك إنه tu préserves ton capital إنه توقفوا معناتها ان سوي خير من اللي يتيح والا خير من اللي تدخل تعمل موفي كو ولا خير ما تقول توا وقيت جو فير لو جاك بوت تدخل توا ويطلع لو موفي تايمينغ باغ اكزومبل دونك فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو نقول لكم على بروشين بسلامه.